سلام البنات، من ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناة الياسمينه. جبت لكم اليوم فيديو خفيف ظريف على وصفات les fonds de tarte اللي نستحقوهم بزاف في رمضان. كاين بزاف اللي تبغي توجدهم قبل ما يجي رمضان. جبت لكم الوصفة باش تجربوها، تجي بنينه بالبزاف. بالنسبة للمقادير نحتاج هنايا، درت لكم العبر بالكاس باش كاع تسيوها وتجيكم سهلة. عندي هنايا كاس زبدة تكون بحرارة الغرفة، عندي ملعقة كبيرة سكر ورشه ملح، ملعقة كبيرة تاع خل، وعندي هنايا نص كاس زيت زدته نص كاس حليب دافي. كما شفتوا نص كاس زيت قبل ما نزيدها نص كاس حليب كنت déjà وريتها لكم، ومن بعد كنت دفيت شوية حليب صفيته وزدته للزيت. نبدا نخلط المكونات تاعي. كاين اللي تبغي تخدم بال batteur، هذه حاجة تبقى اختيارية. بعد ما تخلطوا لي المكونات بديت نزيد في الفرينة تدريجيا حتى نتحصل على عجينه متماسكة، يليق ما تكونش ناشفة بزاف وما تكونش طرية بزاف، يعني مهم ما تلصق لكمش في اليد كما العجينة تاع الصابلي. خليت العجينة تاعي تريح لي مليح مليح عادة باش بديت نزيد نخدمهم في القوالب تاعهم. طبعا انا خيرت هاد القوالب، لكن من بعد قلت علاش ما نديرش تشكيله متنوعة. درت من هادو الدايرين وزدت من الدايرين الصغار تاع القنيدلات تاع الحلويات، وزدت درت les barquettes هادوك لي جو طوال، يعني باش يكون عندنا اشكال متنوعة. الحاجة اللي بغيت نقولها لكم، كاين نفس العجينة تقدروا تخدموا بها وتدسوها باش تخدموا les tartelettes حلوين، يعني هادوك اللي يجوا بهم اللي تجي فيهم la crème pâtissière وتزيدوا تشبحوهم يعني ب les fruits. شديروا لهم يعني تقسموا العجينة هذه اللي خدمناها على النص وتزيدوا فيها سواء la vanille ولا zeste de citron، يعني هذه حاجة تبقى اختيارية اللي تبغي يعني تنوع دير الحلوين والمالحين. نفس العجينة كي تخدميها وتكملي يعني تقسميها في النص وتزيدي غير يعني le goût اللي راكي باغياته. اذا كما شفتوا هنايا هاد العجينة خرجت لي 30 حبه، يعني بالحساب نيشان. كاين بزاف اللي تبغي تخدم les commandes، راني عطيتك le nombre تاع الحبات اللي خرجوا لي بهاد العجينة. هذا الشكل الثاني اللي قلت لكم عليه تاع القنيدلات، يعني هذا نخدم به الحلوة تاع القنيدلات، لكن قلت نزيد نوع باش يجوني اشكال متنوعة. دخلتهم الفرن درجه الحرارة 120، شعلت عليهم من تحت ومن فوق، وكي خرجتهم خليتهم يبردوا تماما هذا باش قلعتهم من ال moule. هذه وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. ما تنساوش اشتراك القناة، تفعيل الجرس، و j'aime la vidéo.